أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. يوتيوبر، انترنت، فيسبوكر في كل بقاع العالم، وفي العالم العربي والإسلامي، وفي الجزائر، خصيصا في قلب الجزائر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جمعة مباركة إن شاء الله. اليوم الجمعة راني روبو في الدار، راني مبريكولي. كان عندي ان فو اريير تاع ماروتيزان، راني صلحتو بروفيزوار، خاطر دوريجين يتباع 6000 دينار، ولا صبتو لازم تروح تحوس عليه وتتعب وتجري في بعض الأحيان لازم دير كوموند باش يجيبولك دوريجين. وانا ديجا كان عندي دوريجين كسروهولي، كنت مقاري كومبليتمون جابد ادروات 10 سنتيمتر على التروطوار، يجوزو زوج سيارات نورمال عادي. جا واحد دخل فيا كسر لي الفو، دار لي ديكا، كسر لي البارشوف ودخل لي لاجي باريير، ديكا كبيره. صلحتها على كل حال، والفو هذا ما قدرتش نشريه خاطر عندي اطفال، عندي 4 اطفال. وكاين لي فو كونترفي يتباع حوالي 1500 دينار حتى 2000 دينار. ما حبيتش نشريه بار برانسيب، على خاطر شفت الناس اللي قبل مني شراوهم مع الوقت، وفي رميجر كي تضرب فيه السمش يحول هذاك البلون تاعو هدايا، يولي صفر. هاوليك لو فو، هاد لو بلون هذا اللي راك تشوف فيه هنايا، هادوك لي فو كونتر فاسون. شريه قالك عجبك رخصو تخليه نصو، انايا ما عجبني رخصو ما نخليه نصو، ما حبيتش نشريه. بريفير نرقع دوريجين. كيفاه نرقع دوريجين؟ آه راه مكسر هكدايا، هاي ليك الشقاره باينه، هاي ليك هكدايا مكسر. شريت له رولو تاع شارتيطون حمر، لازم يكون حمر، ماشي دير له خضر ولا دير له صفر، خاطر راك تشمت كاع لو ديزاين وليستيتيك تاع السياره تاعك. شريه حمر مناسب وملائم مع لو فو تاعك حمر، باش في الليل كي يشعل الضوء يشعل كلش حمر. كي تخدم خدمة، الرسول عليه الصلاة والسلام سيدنا محمد يوصينا، يقول لك: فإذا عملت عملا فاتقنوه وإن الله ورسوله يرى أعمالكم يوم القيامة. كي تخدم خدمة لازم تتقنها، ماشي تروح دير لي شرطيطون صفر خضر وهو أحمر. شوف كي درت له شرطيطون حمر، كي نبلاصيه في طونوبيل يولي ما يبانش كاع بلي مرقع. هذه وحده. دور مليح شرطيطون تاعك، ما تشحش على شرطيطون، باسكو كي تكومباري شرطيطون 8000 مع نروح نشريه دوريجين 6000 دينار، شوفوا شحال راهو الفارق. اخواني الكرام، الفارق راهو 592 الف تربحها خبز وعدس ومقارون ولوبيا ودجاج، لما لا لاولادك. شوف واش تقتصد 80 دينار. وناس بكري يمثلو يقول لك: يفنى مال الجدين وتقعد صنعة اليدين. الوغ مليح الانسان يبريكولي ويقتصد ويخبي شويه دراهم ويصدق شويه ويعاون خوه اللي ما عنده شويه، ماشي غير نروح نشريه انا ب6000 دينار وانا محتاج دراهم. لا لا، راني رقعتو بروفيزوار. هاوليك بشرطيطون، قلت لكم هاي ليك الشقه، هاي ضربه الشقه راهي ضربه هكدايا، خاطر لو كان نخليه دوك رانا في فصل الشتاء فلا ربما يدخل لي الماء ويفا مو بروفوكي لداخل كاين تريسيتي، يفا مو بروفوكي ان كو دو سيركوي. ردوا بالكم، ما تلعبوش في هاد الامور هادو. يفو توجور بريفونيغ هادو مال لي كو دو سيركوي هادو، خاصة في السيارة وخاصة وين الانارة، خاطر وين كاين الانارة لداخل كاين تريسيتي. ردوا بالكم. هذا ما كان اخواني، هاوليك راني خدمتو ربحت 6000 دينار. هادوك 6000 دينار نديرهم في امور واحد اخرين لي بلو امبورطون على هادية. سي جو سي كو سي فراجيل،
دوك لو كان يجي كاش طفل هنا يخرب ليه هنايا ولا يدخل يدو فورسي ولا يقدر يقطعو، بصح معليش كاين شرطيطون رخيص 8000 نعاود نخدمو حتى يفتح رب العالمين ونمشري له واحد دوريجين. وللحديث بقية، أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى اللقاء، حلقة القادمة إن شاء الله. صحيح.